السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة فكرته محيرة ناس كتير وجات لي عليه اسئلة كتير. يا رندا من فضلك ازاي نعرف نختار نوع الصوف اللي ما بيوبرش، او هي ايه الانواع اللي ما بتوبرش؟ طيب انا لما بنزل اشتري الخيط بشتريه على انه نوع ما بيوبرش وبيطلع بيوبر. طيب اعرف ده ازاي؟ حاجة بسيطة جدا وسهلة. تعرفي ازاي اذا كان نوع الخيط معاكي بيوبر ما بيوبرش؟ بيبقى مكتوب على الخيوط نفسها في التيكت بتاعها كمية الصوف المستخدم، كمية الاكليريك المستخدم، كمية طبعا البوليستر المستخدم. الخيوط اللي بيبقى فيها بوليستر كتير ما تجيبيهاش، بتبقى كده كده هتوبر معاكي، هتوبر اللي هي بتبقى الخيوط الصيني بشكل عام يعني. طيب الخيوط اللي بتكون فيها صوف، هل نسبة الصوف العالية هي الأحسن ولا نسبة الإكليريك العالية هي الأحسن؟ لا، نسبة الإكليريك العالية. يعني انت لما تيجي تشتري خيوط، يعني احنا عندنا مثلا كمثال خيط أليه سوبر سوبر لانا ماكسي. الخيط دوت بيكون، نشوف بقى ايه التفاصيل بتاعة الخيط بتاعتي. هو بيقولك ان هو 75% اكليريك وعندك 25% وول، يعني 75% اكليريك و25% صوف. الخيط دوت بيكون جيد، نسبة الوبرة فيه بتكون قليلة، يعني انت تقدري تحسبي نسبة الوبرة بال25% وال75 ما بيوبرش. يعني نوع من الانواع الجميلة الحلوة. وبرتها مش هتكون كتير، لان كل ما زادت نسبة الصوف في الخيط بتاعك كل ما زادت نسبة الوبرة. بردك بالنسبة للاكليريك كل ما زادت نسبة الاكليريك بيكون اجود، ما بيكونش فيه وبرة كتير. تعالوا بقى نشوف نوع تاني. عندنا هنا هيمالايا افري داي بيبي لوكس. هو هنا بيقول انه 100% انتي بيلينج اكليريك، يعني هو اكليريك وما ما بيوبرش، يعني هو كده كده كاتبلك ان هو ما بيوبرش. ده طبعا من الانواع الجميله جدا. طيب تعالوا نشوف نوع تاني. هنا بيقول ان هو بيستخدم 90% من الاكليريك و10% وول. طيب النوع ده كان كمان كويس. مش كل الانواع على فكره بتكون واحده، لكن طبعا من اجود الانواع اللي بيكون فيه نسبه صوف قليله. احنا قلنا طبعا قلنا ان البوليستر الكتير مش حلو، يعني لو لقيتي خيط مكتوب فيه ان فيه اي نسبة من البوليستر ما بيكونش كويس، ما فضلوش. طيب تعالوا نشوف لو مسكنا الخيط نفسه. ده بردك نوع تاني هو من هيمالايا افريداي سوبر لوكس. اهي بردك 100% انتي بيلينج اكليريك، يعني بردك الاكليريك 100% وانتي بيلينج، يعني ما بيوبرش زي ما احنا شايفين. ما فيهوش نسبة صوف، وصحيح اصواف لكن اصواف معدله صناعيا، هي مش بتبقى اصواف طبيعيه. الاصواف الطبيعيه اللي بتكون اصواف الحيوانات اللي هي اصواف الغنم او اصواف بعض المزروعات بنطلع منها الصوف طبعا، يعني بعض النباتات بنطلع منها الصوف. طيب تعالي لو انت طبعا مش هتبصي في التيكت، بتشوفي الخيط بتاعك مبروم على كام فتله، على حسب بقى مبروم على كام فتله. بصي الخيط دوت اللي هو طبعا انتي بيلينج ما بيوبرش. هنشوف هنا كده عندك 1 2 كتير بصراحة. بصوا 1 2 3 4 5 5 فتلات، وتحسي ان كل فتلة فيهم بصي ناعمة جدا، ما فيهاش اي نوع من الوبرة. هي نفسها معالجة بطريقة ان ما تبقاش فيها اي وبرة. اذا انت بتشوفي الطريقة دي، بتشوفي كمان برمة الخيط نفسها اذا حسيتيها مبرومة على بعضها كويس جدا بالشكل دوت والطريقة دي، هتبصي تلاقي ان انت مهما بصي بتعملي كده، مهما بتعملي كده ما بتطلعلكيش وبره كتير. لكن انت لو جبت خيطه مثلا بيكون فيها وبره، اشوف بس ايه خيطه تانية. بصي الخيطه دي هنبص نلاقي ايه، هي انا طبعا عشان بس في شغل في البقره مبرومه على ايه، على فتلتين. هتحسي ان هي ايه في الوبره بتديكي شويه. ما بصوا اهي، بصوا لما تيجي تعملي الخيط كده شويه اهو بتطلع جزء من الوبره زي ما احنا شايفين اهي. اتمنى بس ان هي تكون واضحه اهي. بصوا الوبره بتدينا جزء من الوبره، بخلاف طبعا الخيط ده زي ما احنا شايفين انك مهما بتعملي ايا كانت طبعا اهو بتبقى مجرد بس ايه شعيرات بسيطه، مش مدياكي وبره جامده. دي حاجه تانية، ان انت بتشوفي الخيطه بتاعتك مبرومه على كام فتله. طبعا عدد الفتلات الاكتر بتخلي الخيطه بتاعتك ما تديكيش وبره اكتر. تاني حاجه لما تيجي تعملي في الخيط كده بالشكل دوت، بصوا الفتله دي اهي لوحدها بدات تطلع لي ايه، تطلع لي بعض من الخيوط بتاعتها بالشكل دوت. معروف يعني اكيد ان هي مع الاستخدام ان هي هتوبر معاكي، لان هي كده كده بصي مع حركه ايديكي
احتكاك ايديكي بيها خلاص عملت لك وبره. نشوف نوع ثالث. ده نوع ثالث اهو، ده مبروم على 3. بس بصوا مع الاستخدام حلو، يعني انا شايفه ان هو صحيح بيطلع وبره شويه، بس كميه الوبره اللي بيطلعها مش كتيره. معنى كده انه هيوبر معاكي بس مش بدرجه انت تخافي منها. وطبعا زي ما قلت لكم من البدايه، اهم حاجه واكتر حاجه طبعا تعرفك ان الخيط ده بيوبر او ما بيوبرش نسبه الاكليريك. لو نسبه الاكليريك اعلى من نسبه الصوف يبقى الخيط دوت بيكون حلو. طيب بيبقى اعلى، بيبقى احسن بكام في المية؟ يعني زي ما احنا قلنا هنا مثلا دوت 75% اكليريك و25% صوف، يبقى هيوبر لك بنسبه 25%. نسبه الصوف الموجوده عندك هي اللي هتديكي وبره. وعاوزه اقول لكم على حاجه كمان، وعشان تبقى بس ايه بالامانه كده ما بيني وبينكم كده، الواحد لازم يراعي ضميره في كل حاجه. مفيش نوع خيط ما بيوبرش حتى لو جزء بسيط من الوبره. لازم كل انواع الخيوط يا بنات تديكم جزء من الوبره، الا اذا كانت خيوط قطن او الخيوط اللي هي زي اليز ديفا او اليز ديفا بلس او اليز كوتون جول، بتكون هي صحيح ممكن تكون 100% اكليريك، لكن معالجه بطريقه ان هي ما تديكيش وبره خالص. دوت يعني معلومه من المعلومات اللي حبيت بردك نقولها مع بعض. لكن احنا عرفنا ازاي طبعا نختار اجود انواع الخيوط، وازاي نعرف النوع اللي هيوبر معايا وهيوبر معايا قد ايه من الخيوط. اتمنى فكره الفيديو بتاعتي النهارده تكون سهله وبسيطه وواضحه وتعجبكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.